ورد ها؟ عليه ابو حاتم الورد. لك وينك؟ وين ما عاد شفناه؟ وين بدك تشوفني؟ بالحاره هو، وين بدي اشوفك؟ انا ما عندي غير الطنبر والبيت والحاره، انت ما عاد شفناه. إيه وانا كمان طول النهار بالشغل وبعدين دغري على البيت. شلون بدنا نشوف بعضنا معناته؟ تمرق لعندي على المحل تسلم علي. شي لك ابو حدو. شو هو؟ لك ليش هيك وشك؟ شو اللي مخربطه هيك؟ سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الحي الذي لا يموت. انتقل لرحمته تعالى الحاج تحسين منار، وانتقل لرحمته تعالى الشاب تيسور بن شمان، وانتقل لرحمته لك ليش ما عم ترد علي؟ شو بوشك؟ لك سمعنا ابو حاتم، بلكي اسمي بيناتهم.